السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كما العاده هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير، وكنتمنى تعطيونا لي لايك والبارطاج لهذا الفيديو باش نحققوا ان شاء الله السوايع اللي بقاو لنا. يلا المتتبعين، شفت التفاعل طاح في هذه القناه، ما عرفت شنو السبب وتراجع بزاف. بقات لينا البنات 600 ساعه، فكنتمنى منكم المزيد من التشجيع، ونتمنى اللي يدخل يتفرج في الفيديو من البدايه حتى للنهايه باش يعاوننا ان شاء الله نجمعوا السوايع باش تدفع لنا ان شاء الله يا ربي القناه في هذه السيمانه ان شاء الله. المتتبعين ديالي وكونوا على يقين اي واحد ساهم في هذه القناه الا وساهم في واحد الخير اللي بغينا باش نعاونوا به. مريم دائما تنقولها وامي فاطمه، فكنتمنى المزيد من التشجيع. اليوم الفيديو ديالنا غنتطرقوا لبزاف ديال الحويجات. اول حاجه غنتكلم فيها فتعازينا الحاره للاخت جميله. صراحه الوجدي مسكين وفاته المنيه هذا الصباح، والله الا فاش نضت لقيت الخبر انزل عليا كالصاعقه. يعني ملي كتلاقى واحد الناس وكتتعرف عليهم وتتشارك معاهم الطعام وتتجلس معاهم في واحد الطبله، فاش كتسمع ان شي حد توفى فكينزل عليك الخبر يعني كالصاعقه، كأن شي واحد من الاقرباء ديالك مات. صراحه تعرفنا على الوجدي والاخت جميله داك العام وجاو عندنا واستقبلناهم ودخلناهم لدارنا وكلاو طعامنا. صراحه يعني انهما ناس طيبين، الله يرحمه ويوسع عليه. يعني مساكن جاو ومن وصلوا سيدي عدي جاو عند اختي غزلان وشافونا وشفناهم وداروا معنا صله الرحم. الله يرحمه في هذا النهار ويوسع عليه، والله ياخذ الحق في اي واحد تيدير الفتنه، لان هذا الشيء خوتي راه حتى حاجه ما دايمه، كل شيء فاني. والله العظيم فاش كنشوفوا ان بنادم يعني كنتي كتعرفوا واحد النهار فقتي وما لقيتيهش، فكتقول يعني الدنيا ما تستاهلش هادشي اللي كيديروا عليها شي بعضين اللي كيخلقوا الفتنه ما بين الناس، اللي كيخلقوا الفتنه ما بين هذاك وهذاك وباغي ينتقموا من هذاك على طريق هذاك. فصراحه اش غنقول لكم، هادشي كيضرب في الخاطر. المهم من خلاصه القول الله يرحمه ويوسع عليه والله يصبر الاخت جميله، لان صعيب باش تفقدي الزوج ديالك وكان السند ديالك وكنتي كتمشي معاه فين ما وكان تيساندك وتتسانديه. يعني راه صعيب الشيء خوتي، موت الزوج الناس اللي ما ذاقوش يعني داك المرار صعيب بزاف باش تفقدي الزوج ديالك وانتي مازال صغيره وهو مازال صغير، فكيكون شي شويه صعيبه القضيه. فالله يرحمه في هذا النهار. نتمنى جميع المتابعين يترحموا عليه، لان شنو كنديو في نهايه المطاف كنديو غير الافعال والاعمال ديالنا فقط. لهذا نتمنى يا ربي تكتب علينا شي مكاسب زوينه، ويا ربي تسمح لنا وتغفر لنا وتغفر جميع المسلمين. المهم هنا غادي نتكلموا، راكم شفتوا القضيه ديال سعاد وسميره ويسرى. مهم القضيه مرونه غدا وتترون غدا كنكتشفوا حويجات اكثر من داكشي اللي كانوا غاديين، والخيوط تتشابك، كل واحد تيجر جهته، كل واحد هذا باغي يصدم هذا باغي ينتقم من هذا. راه كما قلت لكم بكريشه يعني واخا كيطالب بالصراحه ولكن صعيب، لانه طاح في واحد الفخ اللي داروا لراسو ما داروا له حد. يعني داك الفخ ما دارتو له سعاد، ما داروا له هذاك، سبابه هو نفسه. والسريعه كانت السريعه تتشبك حتى شبكت عليه واحد الشبكه اللي ما يقدرش دابا يخرج منها ولو بصراحه مؤقت، لان صعيب فاش كتكون القضيه متعلقه بالنيابه العامه فكتكون شويه القضيه صعيبه. واش غنقول لكم، هي دابا عند بالها راه داكشي اللي كدير السريعه راه في الصالح ديالها، ولكن داكشي اللي كدير السريعه راه كتادي بكريشه بلا ما تحس. يا دوك الخرجات ديالها الغير الموفقه راه في حد ذاتهم اذا البكريشه، لان كتخرج غير كتخرمز وغير كتخربق. عينيها دابا في سعاد، لان سعاد صدمتها بالزواج، لان سعاد راه كتخرج. المهم غنتطرقوا لبزاف ديال الحوايج، لان سعاد كتخرج من مورا الظهر ديال الناس وكتبقى تمثل على الناس انها مريضه وهي راه تتصوق وكتسخر مالك يا اختي حكمتي على سعاد بالمؤبد بغيتيها تموت، ومن بعد الى خرجت سعاد فين كاين المشكل؟ حنا بغينا سعاد تبرا وتشافى وترجع لحياتها وترجع. سعاد راه عندها 2 وليدات خصها توكلهم وتشربهم وتلبسهم وتدوش ليهم، ماشي غتبقى صنم باش حضراتكم تبقاو على خاطركم.
نار يا السريعه ما تتحشميش، ولكن فعلك راهم تيخرجوا فيك، مازال غتودي. دابا شنو اللي بقى فيك؟ راه ماشي بكريشه اللي بقى فيك راسك، لانك عارفه راك تتغرقي راسك براسك. دابا البنات داكشي اللي دوك الخرجات اللي كيخرجوا البنات ما عماولكش يعني ما اش غنقول لكم اخوتي، دوك الخرجات اللي كيخرجوا البنات يعني ما كفاوهاش، داك التمثيل ما قنعهاش، خصها تخرج لراسها، خصها تخرج وتستحمر الناس ودير وتفعل. لا واك تزوجتي بالمثلي، لا واك هي الا بغات سعاد تزوج واش غتستشر معاك مثلا؟ غتجي لحضراتكم تستشر معاك وتقولك عافاك واش ممكن تعطيني الاذن في بلاصه بكريشه باش نتزوج؟ الا بغات سعاد تزوج من حقها تزوج، ما بغاتش ما تزوج، شغلها هذاك، هذيك حياتها. وعلاش انتي تزوجتي بكريشه مثلا؟ باش ديري الفتنه وتشتتي هاد الاسره وتشتتي لهم الشمال. صراحه نصيحه ليسرى، رجعي لميمتك. انا صراحه نعيمه البدويه والله الا احترمتها واحد الاحترام كبير. علاش؟ لانها نصحتها نصيحه، قالت لها شي كيما كان الحال، قالت لها راه تيوقعوا مشاكل، ولكن رجعوا لميمتكم على الاقل نصحتهم. يعني واحد النصيحه اللي حتى واحد ما غينصحهم، لان معظم القنوات باغيين يشتتوا هاد الاسره، كيجروا يسرى لهاد الجي وكيجروا سعاد لهاد الجي، يعني كل واحد تيجر جهته. حنا ما كرهناش الشمل ديال هاد البنات يتجمع مع امهم، حنا بكريشه دبر راسو سعاد دبر راسها، ولكن حنا بغينا البنات يتجمع شملهم. لان واحد النهار واش غتبقى مثلا هاد يسرى عاقه مدى الحياه؟ واش غتبقى هاد سعاد مقاطعه بناتها مدى الحياه؟ راه ما يمكنش اخوتي، راه مازال هاد يسرى غادي تكبر، غادي تتزوج، غادي دير وليدات، وكذلك اختها الاخرى، وسعاد غتبقى مقاطعه بناتها مدى الحياه. راه الموت والحياه كنقول لكم، راه لا قدر الله اليوم كاينه سعاد غدا ما كايناش، والله يطول ليها في عمرها. شنو غادي يكون مصير دوك البنات؟ واش الا بكاو غادي يقول لهم الناس لا راه امكم هذيك وبكيتو؟ راه حتى واحد ما غيعقل عليهم. راه دابا كون وقعت شي حاجه خايبه لسعاد، راه البنات هما اللي غيتلاموا الاولات. لهذا فكنتمناو من القنوات يدخلوا بخيط بيض ما بين سعاد وبناتها، يتحيد هذا الشيء. سعاد الا عندها مشكله مع بكريشه غتحلو بوحديتها، ولكن البنات كيبقاو ضحايا ديال مرتباهم اللي غدا بهم الهاويه وغدا براسها. راه غادي يكونوا ضحايا في هذا الملف ديال بكريشه. راه مازال غادي يكونوا اعتقالات اللي غادي يكونوا صادمين في حق شي وحدين ما داروا لا بيديهم لا برجليهم. والبنات راهم في خطر، لانهم مادام راهم في الحمايه ديال السريعه باغا غير تمثل بيهم وتجمع بيهم ميمي وتضرب بيهم سعاد، لا اقل ولا اكثر. والناس اللي تيقولوا بلي سميره تشوهات وسعاد تشوهات، سعاد ما عندها لاش تشوه. الا برات سعاد راه غتخرج تشوفوها. سعاد اصلا عطات اتساع السوشيال ميديا لان باغا تبرا، وسميره الا كانت كتصور بختها فلان خصها ضروري. راكم عارفين سعاد ما عندهاش شكون يصرف عليها، خدمتها دابا راه واقفه. كذلك سميره عندها 4 الوليدات ضروري يخدموا في اليوتيوب، الا ما خدموش راه ما كاينش اللي غادي يدخل عليهم شي كفه، لان ما عندهم رجال، ما عندهم معين من غير الله سبحانه وتعالى والمتتبعين. لهذا علاش سميره تشوه مثلا؟ واش غتشوه سميره الا وقفات جنب اختها وساندتها في المحنه؟ لان سميره صدقات بنت الناس، عرفات بحر المحنه، لان سميره تعثرت ودازت من مشاكل اكفس وما لقاتش شكون اللي يساعدها من غير القنوات، ما لقاتش اقرب الناس لهذيك الساعه. فلهذا هي صدقات بنت الناس وكتعاون اختها. والناس اللي كيقولوا تشوهات ما عندها لاش تشوه. حتى سعاد الا باغا تزوج الله يسهل عليها الله يسعدها مال سعاد. وراكم تشوفوا سعاد الزين اللي فيها في الواقع تلاقاوها تحشموا، لان زين سعاد طبيعي ماشي بحال ديك الكريكيبه ديال السريعه اللي كتزوق وكتخرج لكم كل مره كتبين لكم فخده، مره كتبين لكم كتف، مره كتبين لكم هي ما كيهمها لا راجلها لا الاسره لا حتى شي حاجه. الهدف ديالها هو تشتيت الاسره. المهم هذا هو الفيديو ديالنا. نتمنى والناس اللي كيقولوا راه سعاد باغا تزوج، راه سعاد ما كيهمها لا زواج، راه سعاد تقدم لها واحد من بلجيكا فاش طلقات بكريشه وما بغاتش تزوج. كون بغات سعاد تزوج كون مشات لاوروبا
ولكن سعاد ما بغاتش، مازال سعاد كتحترم بوكريجه، ولكن السريعه ما خلاتهمش يعيشوا بخير.